مرحبا، بدي منكم لايك والاشتراك والجرس. حياتنا واللايف. مرحبا بكم أعزائنا. قاعدة الباست في حالة الكويستشنز خلينا نشوفها. هي ببساطة كالتالي. أكيد رح نستخدم إيش؟ الديد. أوكي؟ إذا ما دامنا نحن نحكي عن questions يعني عن أسئلة، بالتالي رح أبلش الديد في البداية. تمام؟ ديد. خلينا ناخذ مثال. نادية saw a bird. تمام؟ نادية saw a bird. هلا أنا بدي أسأل إنه هل نادية شافت طير؟ أوكي، أو عصفور. خلينا نشوف كيف رح نسأل. إذا did نزلوا نادية زي ما هي. did نادية. السو هي ماضي. تمام، السو هي ماضي. بالتالي القاعدة الرئيسية إنه بنحط بالبداية did مع السبجكت مع الفيرب. alright، did مع السبجكت مع الفيرب مع تكمالة إيش؟ الجملة الكومبلمنت. إذا did نادية، بس شو بدنا نعمل بالفيرب هذا اللي هون؟ دائما لازم يكون infinitive، يعني البيس فيرب، يعني الفعل بدون أي إضافات. فبالتالي صارت did نادية. السو بدها تصير إيش؟ الفعل الأصلي هذا، يعني بالتالي بدها تصير see إيش؟ a bird. وأكيد ما دام السؤال بلشنا بديد، فبالتالي بدنا ننهي بالquestion mark. تمام؟ هذه ببساطة القاعدة. خلينا ناخذ مثال تاني عليها. نحكي John watched TV yesterday. فينا نحكي، ممكن نحكي last week, yesterday morning, yesterday evening. alright، إذن هاي هي الجملة. John watched TV yesterday. تمام، هذا فعل ماضي. زي ما حكينا القاعدة الرئيسية بالفعل الماضي إنه في عندي فعل بدأ وانتهى في الفعل الماضي. إذا فعل بدأ وانتهى في الفعل الماضي. إنه جون شو ماله؟ شاهد التلفاز البارحة. تمام. جون watched TV yesterday. إذا بدنا نسأل عن جون، هل جون شاهد التي في yesterday؟ شو بنحكي؟ بنحكي did. إذا بنبلش بدid، طبعا كابيتال لتر، نزلوا زي ما حكينا. هاي هي القاعدة. تمام. did مع السبجكت مع الفيرب الانفينيتيف. did صارت جون، هيو نزل. شو بدنا نحكي؟ ما بننزل watched زي ما هي، بدنا نرجعها لمضارعها أو للبيس فيرب. صارت did John watch، كملوها TV yesterday. حطوا الquestion mark. تمام. إذن did John هيها watch TV yesterday. خلينا ناخذ مثال تاني إنه ممكن نعمل، أو خلينا على نفس المثال بطريقة أخرى. هل فينا نحن نبلش السؤال ب didn't؟ بصير. إذن حالة أخرى هي مش مذكورة هون عنا، نحكي ممكن didn't. إذن هيك أو هيك. هاي مثال آخر على نفس إيش؟ على نفس الجملة المعطية هون. إذن didn't John watch TV yesterday. تمام. إذن فينا نستخدم did وفينا نستخدم didn't. تمام. إذن ملخص القاعدة هي كالتالي. بنستخدم did، أوكي، نستخدم وراها السبجكت. ممكن يكون جون، ممكن يكون نادية، ممكن نحكي she he it. يعني subject ممكن يكون اسم عادي proper name، وممكن يكون اسم عادي برضو، يعني زي ناس did people live مثلا intent. ممكن احنا حتى نستخدم ايش؟ ضمائر. يعني ممكن يكون noun، ممكن يكون pronoun. يعني يا pronoun يا بيكون noun. كملوا. did مع السبجكت مع شو حكينا؟ مع الفيرب. الفيرب لازم يكون ايش؟ بحالة الانفينيتيف، يعني الأصلي، الفعل الأصلي بدون أي زيادات. did مع السبجكت مع الفيرب مع تكمالة الجملة الكومبلمنت، اللي ممكن تكون ظرف، ممكن تكون subject، ممكن تكون object، إذا ممكن تكون مفعول به، ممكن تكون أي نوع كومبلمنت تاني. وشو بدنا نحط في النهاية؟ أكيد الكويستشن مارك. هاي هي القاعدة الرئيسية. بنكتبها، بنحفظها، بنطبقها على جميع الجمل الموجودة اللي عنا. و thank you. وهيك أكيد بتنتهي القاعدة الرئيسية. شكرا للاستماع وإلى اللقاء.